أعلن تحالف دعم الشرعية في اليمن اعتراض وتدمير طائرة دون طيار مفخخة بالأجواء اليمنية أطلقتها ميليشيا الحوثي نحو المملكة العربية السعودية. وقال بيان للتحالف أن الدفاعات الجوية السعودية اعترضت ودمرت طائرة مفخخة من دون طيار في الأجواء اليمنية أطلقتها الميليشيا الحوثية الإرهابية تجاه المملكة. وأكد التحالف استمرار محاولات الميليشيا الحوثية وتعمدها استهداف المدنيين والأعيان المدنية. وأشار البيان إلى أن التحالف يتخذ الإجراءات العملياتية لحماية المدنيين والتعامل مع التهديد الوشيك.